صل على محمد وال محمد. ان شاء الله شيلمان البيت الثالث والرابع كمل. ايش قد بقينا مطلوبين؟ 230 الف. ان شاء الله الخير ما يقصرون، يعني ويا ذني بقينا مطلوبين 230. الله يستر عليكم اهل الخير بجاه هذا يوم الجمعة اللي الله جمع بيه الناس لولاية محمد وال محمد. احسبوا يا خالد سيد. ولد اسمه صادق من سهل نينوى، الله يستر عليك اخويا صادق والله يحفظ اهل نينوى. نهاية رقم 325 طاني 50. 50. بثواب كاظم حمزة عسل الجنابي الف رحمه الروحه 50 60. 60. ولد نهاية رقمه 404 ودى ل 60. 60. ولد نهاية رقمه 75 دز ل 27. 20 27. ولد نهاية رقمه 39 ودى ل 25. 25. ولد نهاية رقمه 34 دز ل 50. 50. ولد نهاية رقمه 41 دز لنا 50. 50. وولد نهاية رقمه 12 الطاني 20. 20. وولد نهاية رقمه 51 الطاني 25. 25. وولد راسلنا على الماسنجر اسمه ابو فدك، هذا اسم قيادي يخوف والله ابو فدك. الطاني 50. 50. 417. جزاكم الله خير. ايش قد بقينا مطلوبين؟ بقيت مطلوب 200. 230. اخذنا تقريبا 55 شيلمانه. الله يستر عليكم اهل الخير والله يقضى حوائجكم بجاه امير المؤمنين.